iPhone باطل من كندا partie 12. والطريقة اللي خيرتها هي اني naviguer les canettes فارغين باش نديرهم recyclage وندي عليهم دراهم، وهكذا نشري لك ال iPhone. في اخر فيديو هدرت على challenge تاع ال iPhone في كندا، قلت لكم باللي هاد challenge حنولي نديرو شوية في الخفاء بصح ن partager لكم في les stories، وكاين بزاف ناس ما مشي لحقوا لهم les stories. على بها décidé ت نزيد نكمل في les parties هادوما تاع iPhone باطل من كندا. اليوم ان شاء الله راهي عندنا شكاره واحدة راهي معمره ب les canettes لداخل، وجبناها من عند الكرياد، رانا رايحين ندوها ان شاء الله باش نحطوا les canettes يتريسيكلاو ونريكيبيرو دراهم عليهم ان شاء الله. هاد شكاره à peu près جبنا واحد ل 20 25 دولار، بصح رانا لاحقين 138 دولار وشوية على challenge كامل. donc abonné باش تلحق ب les parties اللي راهم جايين ان شاء الله، وبالك تكون انت واحد من الرابحين، وين على بالك. رفدنا شكاير تاع les canettes وديمارينا destination الماكسي، دخلنا وبدينا نحطو فيهم بالوحدة حتى وين كملناهم كامل كيما راهم. دوكا نزدموا la caisse نشوفوا شحال جاتنا au total. Bonne journée, merci. C'est bon، ريكوبيريناهم وجاتنا normalement 26 دولار فاصل 20. تما هكا بدراهم تاع اليوم رانا لاحقين كلش 160 وشويه، ورانا نزيدو نديرو ان شاء الله. على بالي بلي طولت عليكم باش ندير la partie هذه، mais parce que كان لازم ندير شوية في الخفاء. تما الفيديو الجاي يكونوا لحقنا 200 وديباسينا 200، وان شاء الله رانا رايحين نلحقوا 300. هاي دوكا اسنا la partie 12، abonné نديك تحوس معايا.